ويابا نقول السلام عليكم، رد السلام واجب واحترام، وابد لا تقولون محنا قد الكلام. اي نعم، انا القائد الهمام، انا العسكر العام، يا بعد عمري شي اكيد المتحدث والمتكلم عمكم، يعني ابوكم القائد الكبير التارك ذيب الشرقية النسخة الاصلية. يا بعد عمري اليوم اجيب لكم حصرة وشردة التناحة ابن التناحة ابو شهد المنبجي مدي حمودي المنبجي عارب موته. هذا الولد يظل يقمز يا بعد عمري، واليوم حصرته وشرد من يمي يا بعد عمري. تفضلوا يا بعد روحي. تفضلوا يا بعد عمري. قلنا لهم الشد ربط على حرفين، الشد حر الشد مفتوح. شوفوا شلون يتملط التناحة ابن التناحة. لا حجي شد مقفل، لا حجي شد مقفل. شد مقفل. اي يعني ما شد مفتوح. شوفوا شلون يتملص يا بعد عمري. شوف شنو هاي. تمام، الجد حر، لا تسوي لي مقفل، انا ما شد مقفل. حجي انا قلت لك من اول شيء شد حر، تمام؟ يلا اذا انك تريد الشد انزل يلا. وما شد مفتوح. شوفوا شلون يتملص يا بعد عمري. اسمعوا. انزل شد، الشد حر. حكمه يقول خصمك ما شد مفتوح، وانا قلت له ما شد مقفل. تمام. تمام يا بعد عمري. هذا حكم يقول الذيب ما يشد مقفل. يا بعد عمري اسمع. شوفوا شلون يشرد ابن ام العيوره. اي والله العظيم شهادات كلايش. شرد الولد. شوفوا شلون يشرد الولد. شوف شوف شلون حلو. شوفوا شلون يشرد. الله ابن ام العيون توك تسوي روحك شادود وما ادري شلون سالفة شد مقبل. انتم جماعة ابن ام الكلايش هاي لا تحلمون. العيورة اصعد شد مفتوح اذا ما انت عرضك. هاي مايك لنوم، هاي مايك لنوم. لحظة والله العظيم وحالف والله العظيم. يلا ابن القعبة انزل شد مفتوح اذا ما من القعبة. انت ليش خايف مني؟ تعال ابن القعبة اصعد ولا تنهزم مني. ها حجي اصعد اذا ما نيت موتى موتاك ابن لا تباقط ابن القحبه. ها اخت امك لا اني لا اني هذا فرد مال كلايش. عرفت ليش يريد مخفى؟ ابن القهوة. انا بالعادة ما احضر اطفال، اريد اتونس بخواتي ابن القهوة. ولا يخاف يخاف هذا شادود مال كلاش والله يخاف يخاف. لا لا اني ثم على المايك والله. شوفوا يا بعد عمري، شوفوا يا بعد عمري شلون شرد الولد. شرد الولد. شايفين شلون؟ متى ترشد على جاي تقمص امك لا ابني القح. انظروا يا ساتر افريقات من جد شلون تشرد من قدام علي وساده. يخاف الله الشاهد يخاف. حلفتك بالله جيب لي اياه، جيب لي اياه شد مفتوح، جيب لي اياه. ليش يخاف يعني؟ اول كان يشد مفتوح الساعتين ابن ام العيوره ليش ما يرضى؟ طيب يا رجل فروخ كلاي قسم بالله مدري شلون. بس قول لي يا ام العيوره، يا ام العيوره قول لي ليش تخاف؟ غير انا كاسر عينه تصعد بصم وياي شد مفتوح. توك صار لك ساعتين تفحط وتسوي حالك شادود ومدري شنو. يا الله العظيم افريخات منبج، الله فريخات كلايش شردوا من يمي يا بعد عمري. شي اكيد المتحدث والمتكلم الرافع المايك عمكم التارك ذيب الشرقية، النسخة الأصلية، ما توقفني لا سيطرة ولا دورية. اي نعم. طيز ابن طيز، بعد لا تقمز على نياتك وابوك ذيب الشرقية. okay يلا دي حيوان ابن الحيوان.